أركانه الرئيسية الجمهور، خاصة لما يقترن الأمر بالجمهور الإنجليزي، ولكن وجدنا حيلة أو أوجدوا حيل من أجل تعويض هذا النقص ولو تكنولوجيا ولو نظريا. يونايتد توتنهام بمن حضرت من النجوم في الصراع على دوري أبطال أوروبا، القمة الأوروبية في صدارة أحداثها ليفربول كبطل مرتقب للدوري الإنجليزي البريمير ليج. الثاني الوصافة هي أقرب للسيتيزن مانشستر سيتي حاليا رصيد النقاط 60. الثالث ليستر سيتي بذكريات كلاوديو رانييري عنده 53 نقطة سيعود للشامبيونز ليج، ولكن حذاري المتابعة من البلوز تشيلسي 48 نقطة المركز الرابع. هنا رباعي انجلترا في دوري الابطال السنة القادمة، ولكن الصراع على شده وما زالت لم تحسم البطاقات. تشيلسي 48، يونايتد 45، شيفيلد 44، وولفرهامبتون 43 وسبيرز توتنهام 41. ما فماش إشارة، تعودنا أنه في الدوريات الأوروبية كلها يتوقفوا دقيقة صمت على أرواح وضحايا الكورونا، وأعتقد أن كنا نشاهدوا فيهم في أماكنهم في مقاعدهم في الاستاد الجديد، الملعب الحديث الأولمبي لنادي مدرب أولي جونر سولشاير الانتصار هنا في الاستاد الأولمبي في لندن، وعبرته في نقاطه الثلاث في الخواتيم. كرة لليونايتد خطيرة، كرة أولى ملعوبة كورنر أولى، كرة ضربات مايج على مستوى التراجع ده الفريق، برشا غيابات هيرين، خرج على اليمين، جات كرة على اليمين، الهدف الأول، هذا هو الهدف الأول، لا ركنية لسبيرز توتنهام، حتى الري على القافلة الزرقاء للبلوز تشيلسي. يونايتد هو المبادر. 6 دقائق لعب في الشوط الأول، دي تمشي الكرة في الانطلاق، كرة لفريق توتنهام، وين دائما هي دفاعاته، الدفاع يقبل برشا اهداف لفريق العاصمة مصر، خطيرة جدا، يمشي ماركوس راشفورد في خطأ، مركز في البدايات، تفضل في البدايات، مشروع هدف السبق، الانطلاق، حط الكرة في الوسط، بيساكا يلعب في اليمين، الامال الباقية في حصول ووصول تتحريز على استثمار تفوق المعنوي في اخر مواجهات بطل اوروبا 68 99 2008. الكوري سون، ترجع كرة ملعوبة طويلة، ترجع بالراس، يلعب كرة سولا بونيسانيا والرفاق وفكاتي ايضا، ترجع الكرة بالانطلاق، ضاعت الكرة على مانشستر، تمشي كرة طويلة، كانت في اكتوبر 2010 من 10 سنين، تمشي كرة من سون في شهر 6 تاريخيا، هي تحسب هجمة خطيرة جدا، كونتر اتاك لاميلا، إريك لاميلا، والدفاع، والفريق في انجلترا حقق لقب اوروبي كاس الكؤوس في الستينيات، اول كاس الاتحاد الاوروبي ربحها توتنهام، ولكن اقوى فريق كان في الستينات فريق اسمه الفرانك فاروس، ربح مانشستر يونايتد ذهاب واياب. كرة خطيرة من كرة ثابتة، أين الراسية، رجعت من الدفاع، وتسيم، هل تجسم اللقطة، هل تحسم الركنة محترفة حاليا اللي وقتها كانت تتسمى حسب سبونسر. هي مباراة الصراعات الأوروبية، هي التمركز والتموغط، مانشستر أقرب، مانشستر أخطر، التوزيعة قريبة والدفاع يتصدى، دفاعي مع السبيشال وان، خطيرة جدا الإمكانية في إنجلترا في الانتظار. الجار الأحمر مانشستر هنا في الدوري يريد المشاركة في دوري أبطال أوروبا 2021. اكيد هذا المرور، هذا العبور، هنا التسديد الان، الشوط 26 دقيقة في الشوط الأول، مانشستر يلعب الهدف مسألة وقت براية من الحمر، الشياطين عندهم الكرة خطيرة، مراوغة ممتازة، والكرة جوال، هدف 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 أول، 1-0 ضد مجرى اللعب، اليونايتد يلعب ونادي توتنهام يسجل عن طريق الهولندي بيرغوين، 1-0 في 25 دقيقة. توتنهام يستثمر الوقفة، تعليمات السياق، ركنية لمن؟ ركنية لليونايتد، راسية الحقية والاستحقاق، من سيظفر بالنقاط الثلاث؟ هي العرضية، والكرة غريبة، ضاعت صالح البلوز، بينما هنا كرة للثاني، الثاني كيف صد العملاق دخية برب 1-0 لسبيرز، الكرة طويلة مونتادا يا اليونايتد، ترجع الكرة، ليس هو لويس ساركونادا وليس كاركاسياس القديم، ترجع كرة خطيرة، توتنهام شكل ثاني والهدف الثاني، وكان انت في هذه الزاوية الحقيقة بعد البريك، باك المدرسة، يقول لك المدرسة الهولندية مدرسة هجومية بامتياز بعد البريك. يا توتنهام، هذا ما جناه لم يجد بها الزمان يا سادة،
يوهان كرويف. الحقيقة الشوط يفسر هدف صاروخ في مرمى باليوكا في ويمبلي، مش بعيد من الملعب هذا يا مريق التوتنهامي، ولا يهون غيابه على. ترجع الكرة مرة أخرى، كرة مانشستر والكوتي أفضليته تقدم بهدف عن طريق التواجد والحلم في القارة العجوز. ولكن ال 86 6 أهداف جاري لينيكر اللي كان من أبناء فريق لاميلا، خطيرة جدا خطيرة جدا. الدفاع يغلط مرة الساكا الأسمراني، كرة ممتازة لفريق فارس توتنهام على فكرة. ترجع الكرة والشوطة، كرة أوت. إن كان توتنهام يفتخر آخر فرصة لإدراك التعادل، يتقدم بيساكا. بيساكا ما زالت على كل البطولات في السنة الماضية. كرة لليونايتد، مراوغة ممتازة، آخر كرة والتسديد والحارس. الحارس يتصدى لكرة إمكانية التعادل بخطف كرة بالراس. أولى مباريات الفرق، وبالتالي اعتقد انه في الشوط الثاني ترجع الكره لفريق سبيرز. خطيره جدا هذه الكره، خطيره، فرصه هدف كاين بالنسبه لليونايتد داخليه. توصل الكره مره اخرى، محاوله اللعب 1-2، كره خطا في الدفاع وماغواير يخلص. وضعيه كانت صعبه، سيطر ميدانيا، كره الى تعادل عطفا على الفرص اللي يضعها مانشستر. خطيره جدا هذه الكره، فرصة توصيل بعد 4 نقاط من الرابعة البريمير ليج حاليا. الدخول القوي والكرة الصعبة، ولكن التغطية من عن طريق برونو فرنانديز. شو عن طريق الهجوم، خطيرة جدا، صعب. يلعب الكرة في وسط الميدان، تتغير بوجبا لبيساكا. بيساكا في دقيقة 78 ترجع الكرة خطيرة خطيرة. بول بوجبا، حاولت مراوغة ممتازة، بوجبا محاولة بوجبا والحكم يمنح ضربة جزاء لليونايتد. قلت لك سيكون لبول بوجبا في الوريس، أوقف هدف مانشستر. هل يوقف بينالتي؟ يمشي حتى جول، واليونايتد يتعادل يا سادة 1-1 عن طريق برونو فرنانديز.